عم تلعب لي بأعصابي، بتعشقني لكن كذابي، ما بدها تقول ما بدها تصارحني بحبها، وانا متأكد انه قلبها في مشغول. انا قلبي مش لعب بيدها، بترميها وقت اللي بدها، صار لازم توقف ع حدها يعني معقول. انا يلي كنت بزماني معلق لي شي 7 8، تجي هي اليوم وتنساني منو مقبول. طيب طيب لو منك تعشقني عاشو على شو بتضلها تلحقني. طيب طيب لو منك تعشقني عاشو على شو بتضلها تلحقني، لك على شو عم تعمل هيك إلا تتعلقني. ما بدها تحطها ع حالها اني بعجبها وبحلالها، وقلبها ملهوف لو فكرة لما بتنساني، بركض وراها غلطانة بكرة بتشوف. انا والله بدي خليها تندم عالساعة اللي فيها شافت حال علي فيها رمشة المكحول، ما بعمري كنت بحاكيها ولا حتى بتطلع فيها، انا يعني لو ما لاقيها في عند قبول. طيب طيب عاشو على شو يابا، طيب طيب لو منك تعشقني عاشو على شو بتضلها تلحقني، يابا على شو عم تعمل هيك إلا تتعلقني. أنا عم تلعب لي بأعصابي، بتعشقني لكن كذابي، ما بدها تقول ما بدها تصارحني بحبها، وأنا متأكد إنه قلبها فيي مشغول. أنا قلبي مش لعب بيدها، بترميها وقت اللي بدها، صار لازم توقف ع حدها يعني معقول. أنا يلي كنت بزمان معلق لي شي 7 8، تجي هي اليوم وتنساني منو مقبول. طيب طيب لو منك تعشقني عاشو على شو بتضلها تلحقني، يابا طيب طيب لو منك تعشقني عاشو على شو بتضلها تلحقني، يابا على شو عم تعمل هيك إلا تتعلقني. عم تلعب لي بأعصابي.